بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا الله يا رازق يا رازق يا بعيد يا قريب يا الله يا رازق يا رازق يا مدبر يا شديد يا الله يا رازق يا رازق يا مصور يا مفيد يا الله يا رازق يا رازق يا ملك يا قدوس يا الله يا رازق يا رازق يا سلام يا مؤمن يا الله يا الله يا رازق يا رازق يا حسيب يا بديع يا الله يا رازق يا رازق يا مجيب يا رقيب يا الله يا رازق يا رازق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع علمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. صدق الله العظيم. يا مبيد يا ودود يا الله يا رازق يا رازق يا بعيد يا قريب يا الله يا رازق يا رازق يا مدبر يا شديد يا الله يا رازق يا رازق يا مصور يا مفيد يا الله يا رازق يا رازق يا ملك يا قدوس يا الله يا رازق يا رازق يا سلام يا مؤمن يا الله يا الله يا رازق يا رازق يا حسيب يا بديع يا الله يا رازق يا رازق يا مجيب يا رقيب يا الله يا رازق يا رازق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين
ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع علمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري صدق الله العظيم يا مبيد يا ودود يا الله يا رازق يا بعيد يا قريب يا الله يا رازق يا مدبر يا شديد يا الله يا رازق يا مصور يا مفيد يا الله يا رازق يا ملك يا قدوس يا الله يا رازق يا سلام يا مؤمن يا الله يا الله يا رازق يا حسيب يا بديع
يا الله يا رازق يا رازق يا مجيب يا رقيب يا الله يا رازق يا رازق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع علمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري صدق الله العظيم.